لو الحكاية فيها إن فيتو. رأي حضرتك ايه في انتخابات النهارده اليوم النهارده؟ لحد دلوقتي الإقبال ضعيف، أضعف من المرة الأولانية. لكن احنا عشمانين ان الناس تنزل، واحنا هنسعى ان احنا نحاول نخلي الناس تنزل وتشارك، لان عدم نزول الناس في احراج دولي لمصر. احنا عايزين الناس تنزل علشان خاطر نثبت للعالم كله ان ده الاستحقاق الثالث لخريطة الطريق، وان الناس تنزل وتشارك وتدي صلاحية كبيرة للرئيس للفترة اللي جاية. بالنسبة للي بيحصل في المناطق القبلية من شراء الأصوات، ده بيحصل بكثافة جدا. زي منطقة ايه يا فندم؟ منطقة أبو هلال الدنيا شغالة فيها بطريقة كبيرة جدا، ومنطقة العزبة في توجيه انتخابي، في شراء أصوات، مش شراء أصوات. بس المرة دي بتتلعب بشياكة أكتر، إن هم بينزلوا الناخبين بعيد عن المقرات، وبعد كده بيرجعوا ياخدوهم تاني. عشان ما يبانش في توجيه وشراء أصوات. لكن الدنيا كويسة، ونتمنى ان الناس تنزل يا رب. فيتو.